معكم ايمان. بالنسبة للجداد اللي ما كيعرفونيش واللي اول مرة كيتفرجوا فيا، اليوم غادي نصور لكم weekly vlog. كيف ما تشوفوا انا دابا لبست وجدت، ما بقى لي غير نخرج وتمشيو معايا. ولكن واحد الحاجة غنقولها لكم قبل ما تكملوا هذا الفيديو، انا غادي نمشيو لواحد البلاصة وتبدلوا ال programme وغادي نمشيو لبلاصه اخرى، وغادي نرجعوا لهذا الفيديو، غادي نرجعوا 3 السوايع قبل. غادي نقول لكم فين كنت غادية وما صدقش ليا ال plan، وغادي نوريكم tutorial makeup غادي مع هذا الميك اب اللي داير، وغادي نرجعوا نكملوا هذا الفيديو باش نوريكم بصح فين غادي نمشيو. 3 سنين دابا هادي وانا كنديرها وكتجي ليا مع وجهي. اللون ديالها، انا ديما كناخذ اللون يكون غامق على وجهي، ما يكونش بحال وجهي ولا قل منه. درت هذيك باش ما تاخذش ليا الوقت. ناخذ هذا، غادي ناخذ الطالك. غادي نخليه، عاد من بعد غادي نمشي دابا غادي ندير mascara Perfect Lash. نتوما غادي نوريكم هادي وغادي نوريكم علاش انا عندي جوج ماسكارات. هادي كيفاش دايرة، هادي كتخلي الشفار كتخليهم مجموعين، ما كتجيش معايا. وهذه هي اللي كنت عزيزه عليا شفات من المعزه، ما بقاتش فيها السمية ما بقاتش، ولكن تسالت ليا شنو كندير وما عرفتش المشكل. باغا ناخذ وحده بحالها ولكن ما عرفتش شنو سميتها، باش ما السمية ما بقاتش. ناخذ هادي نمسحها فيها، حتى حاجة ما كتضيع. هادي زوينه، فيها واحد الريحة زوينة. صافي، دابا كنقدها معاها باش ما تجيش. غادي ندير راسكم، ما غاديش نقد دابا ندير مع الكاميرا هكا، ما نقدرش. لازم ناخذ مراية. Perfect، شفتو؟ ها ما كنديرش بزاف، ماشي بزاف. فيها كلشي داكشي ديال اللي كندير فوق العينين، فكلشي هادشي eye shadow كاملين. الاولى عندي اربعه، هادو كلهم جوني cadeau. هاد من Light Valentine، فيها الوان غزالين، هانتوما. اوب شفتو اللون هذا؟ كيعجبني بزاف. هادي كاينه عندي، هادي في الوقت كندير هادي ما كانوش عندي هاد الاخرين. عندي خمسة ماشي ربعه حاليا كنستعمل هادو، كيعجبوني هادو. كلشي هادشي عندي eye shadow nude، كيعجبوني nude، الالوان غزالين. شفتو؟ كنستعمل هذا بحال لون وجهي، وبعض المرات الا بغيت يكون غامق كندير هذا. ها جوج. وعندي هادي حتى هي غزاله، شفتو؟ هادي غزاله حتى هي، الوان كاملين كيبانو زوينين. هادو brillant، ماشي ديالهم دابا، تكون شي مناسبة عاد باش نديرهم. هذا فيديو simple غير ديال stage. هادي باقا عندي جديده، باقي ما حليتهاش، باقا فيها سكوتش، فيها الابيض وفيها ال gris وال brown ديال نيويورك. كاين عندي واحد احسن palette عندي، هي هادي من Ultimate Brocade. هي هادي واعره، هادي واعره، هادي زوينه. اوريكم، شوف هادي باش تعرفوا بلي راه الزريره راه كلها مستعملة. انتم الالوان اللي فيه، هذا highlighter، هذا كنديرو انا highlight. غنبقى دابا نضوي لكم انا هنايا. شتي تبقى فيها الواحد ضرب فيها الضوء. نعطيكم مع واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، وحتى حاجة ما شريتها، كلشي cadeau. Thank you Fiji، Fiji from America. خصنا كتجيب ليا من هذا. نعاود لكم القصة علاش كتجيب ليا المكياج. اول مرة فاش جات ما جابتش لي المكياج، جابت ليا بارفان وجابت ليا gel douche وجابت ليا حوايج. وهي فاش كانت عندنا هنا في الدار كان خاصها قلم ديال الحجبان، عطات image ديال القلم، قلت لها عندي، عطيت لها واحد القلم عادي زعما بغاتو عطيتو ليها. وهي مشات من بعد نساتو عندها، نساتو في la trousse ديال المكياج، ومشات لميريكان ولقات هذاك القلم. والعام الثاني فاش رجعت جابت لي هذا المكياج كامل هذا وماسكارا حتى هي اللي جابتها، وقالت لي سمحي لي ديت لك القلم ديالك، وراه قالت لي راه ما كنتش زعما بغيت ناخذو، راه غير بقى لي مع la trousse ديال المكياج ونسيت ما عطيتو لك. قالت لي سمحي لي وهذا هو ال cadeau اعتذار حيت ديت القلم، وغير قلم كيدير غير ما عرفتش 2 دراهم ولا 5 دراهم، ماشي شي حاجه. وجابت لي هادشي كامل، وكل مرة كتجيب لي جوج من هادو. هاد المرة جات ناري زيت بزاف. هاديك خديتها من ماك، فيها على كنستعمل بزاف هذا. ديال ال contour عاوتاني عنده eye shadow ياك. وسالينا في الوقت، باقي الحل باش نمشيو نلقاو transport ونمشيو نصور لكم الجو ديال stage ونصور لكم. donc دابا كنديرهم في هادي. بقات واحد الحاجة ما درناش، غنديرها دابا. تليفوني كيصوني. الو بخير لاباس، هاي جاية ويلي انا فاقت جاية نصور ما فيديو. يلا بسلامة. اللهم يا ربي. اش قلت لكم؟ قلت لكم غادي نمشيو اليوم غادي نصوروا فيديو stage. سخر ما كاينش خدمة اليوم. شنو عرفتي باش كتقادي؟ ما تقادي الحاجة دايرة. عندي واحد الدفتر فيه الافكار اللي بغيت نصور فيهم فيديو. غادي نمشي نشوف شي فكرة وغادي نرجع. الا لقيت شي حاجة مزيانه في هذا الصباح نديروها، غادي نديروها، ما كانش نمشي نغسل وجهي ونمشي نعس، اصلا باقي الحال. زعما يا ربي لقى شي حاجة ما نديرها، ما سخيتش بكم. I'm back. It's too cold to be pretty. Okay? كاين اللي كيفرح حيت ما خداميش، وكاين اللي كيبقى في الحال بحالي حيتاش قديت. غادي نشوف دابا شنو غادي نلبس، غادي نمشي نديكم واحد البلاصة زوينة زوينة بزاف. الا ما صدقش ال plan A غادي نصدق ال plan B. غادي نمشي نخرج واحد البلاصة ديما كنقول غادي نمشي ليها وما مشيتش ليها. غادي نشوف شنو غادي نلبس دابا، غادي نوريكم. كاين البرد وغادي نمشيو لواحد البلاصة فيها الجو نقي والجو زوين. déjà درت واحد الفيديو ديك البلاصة، يعني قولوا لي فين غادي نمشيو. غادي نمشيو اليوم، ما غاديش نقول لكم حتى نسالي. غادي نلبس هاد التريكو هذا من هنايا مجموع، واليدين ديالو هنا كيكون. غادي نلبس هذا بال gris. تاتا غادي نلبس هاد الجوج. البلاصة زوينة، كيلبسوا فيها بحال هكا، كيلبسوا بزاف بحال هذا كيلبسوا. مازال ما عرفتش فين غادي نمشي. غادي نمشي نلبس حوايجي وغادي نتلاقاو وغادي نقول لكم فين غادي نمشي. غادي يكون weekly vlog. مشات، بغيت ندير لها، بغيت نخليها هي مشات. شيماء وحدتي هي الباب، سد الباب، خليها دير. عيني غداره، وحق الله عيني غداره. ما والو. Run. شي حتى هذه ما بقاتش مضمونه هاد الايام. علاش؟ حيت واخا ما كدير والو كيقول لك حيت واخا ما كديرو غادي يقولوا عليك جبان. غادي يقولوا عليك جبان والسلام. دابا صورت لكم الفيديو كيف ما قلت لكم، غادي نخلي لكم ال lien ديالو في صندوق الوصف تفرجوا فيه. واخيرا دابا ساليت، جيت لل ferme غير باش نصور هذا الفيديو، نعاود نرجع. ومشيت ضربت الدويره في ديك البلاصة فاش كنعاود، بغيت نصور واحد التصويره زعما زوينه، ولكن سقط لي التصويره. المصور ديالنا سي سمير، مخرج، حيت هو عاوني في الفيديو ومصور، هو مول الخيل. داري. وكاينه معايا بنت اختي شيماء وزينب، كنقول لهم شكرا بزاف، كنقول لهم حتى هما شكرا، حتى هما عاونوا. عرفتي انا كنت صور فيديو دابا ثلاثة وهما كيصوروني ثلاثة باش صدق لي هذاك الفيديو. قال لك بغاني نصورهم، نتسنى نصورهم وغادي نرجع لكم. يلا bye bye عليكم، شكرا. اجي اجي اجي، ردي الطبلة بعدا تما، نردو الطبلة. ويلي خارجين وخلينا هادشي مرون. تيقادو هادشي. وبلاتي نقاد هادشي بعدا وديك الساعة غادي نجيو. صافي قاعدة في الكرسي. يلا bye bye عليكم. oui شوفي حط ليا sac كي ما كيحشم. ها طوموبيلتي عادي. hello hi. ها عاوتاني واش انا وقت ما جيت هنا كيبدا يغوت. الله واحد الجو زوين مع الصباح. هيا عبد لوحني الفيديو، صور جوج فيديوهات، هذاك ديال ال motivation ديال ما تسوقش هضره الناس، والفيديو الثاني باش مشينا بينا نتصوروا مع العود، ما كنتش معوله غادي نمشي نصور معاه. وهكذا نكون قد وصلنا الى نهاية الفيديو، نلتقي في فيديو اخر ان شاء الله وبحول الله. bye bye، see you.